شاطر يا يو. شاطر. لايك. اعملوا بقى لايك واسمعوا كلام يحيى. النهاردة ان شاء الله هنعمل ريفيو عن جزيرة المعادي بس الجزء التاني. جايبين كل الحاجات اللي ما جبناهاش في الجزء الاول، زي مثلا ملاهي الاطفال. في ملاهي اطفال كتير جدا جوه جزيرة المعادي، وكمان سعرها رخيص. وكمان في 3 قاعات للافراح بيبدأ سعرها من اول 5000 جنيه. في قاعات مغلقة وقاعات اوبن اير. واخر حاجة واهم حاجة هي مكان مخصص للفوتو سيشن. هنا كنت واقفة على البوابة انا ويحيى، وزي ما وضحنا المرة اللي فاتت سعر التيكت ب30 جنيه كل الايام ما عدا الخميس والجمعة ب45 جنيه. يلا بينا على الريفيو الجزء التاني. كده بقى احنا هنروح منطقة الملاهي. بصوا الجو حلو جدا، صوت العصافير فظيع بجد يا جماعة، الجو حلو قوي. كده بقى يا جماعة احنا وصلنا لمنطقة الألعاب. يحيى اهو بصي يحيى فرحان ازاي. انا وحشني قوي يا جماعه العربيات السباق دي بجد، والله لو كانت شغاله كنت ركبتها. يعني ليا فيها ذكريات كتير سعيده. الباقي كله ما كنتش بركبه لان كان كله بيجيب لي دوخه. مش عارفه بالنسبه لساره كانت ايه وهي صغيره. لا ده انا كنت شاطرة جدا في ركوب الحاجات دي. وبالذات العجل. اه والله كنت على طول بدوخ منها يا جماعه على طول. كانت على طول بتقع برضو من العجل. ذكريات جميلة. اه والله كنت على طول بقى من العجل. انا قعدت يا جماعه شهر بتعلم سواقه العجل بسبب ان انا جبانه. وفي الاخر برضو ما اتعلمتهاش، يعني انت يعني دلوقتي لو قلت لها تركب عجل مش هتعرف. الملاهي كبيرة جدا زي ما انتم شايفين. وكمان التيكت بتاعت الملاهي ديت بتتراوح اللعبة من 10 جنيه ل 25 جنيه. يعني اللعب الصغيرة اللي هي زي البطة زي القطر دول ب10 جنيه. والعربيات اللي هي هناك اللي هي على العربيات السباق ديت او العربيات التصادم ديت ب25 جنيه. بصوا يحيى بقى هو بيلعب. هي مش شغاله يا جماعه، هي لسه بدري، لسه اصلا ما اشتغلتش، بتشتغل على الساعه 12 كده. يحيى اقول لهم يعملوا ايه؟ لايك. اعملوا بقى لايك واسمعوا كلام يحيى. كده بقيه الملاهي. وده بيت الرعب. وديت لعبه كده بتدوخ، تفضل تلف كده وتطلع لفوق شويه بسيطه مش قوي. ودي طبعا المراكب الصغيره دي الطفل بيركبها بيلعب فيها في الميه ديت. سعر التيكت ديت ب15 جنيه. هنا بقى في سلم بيوديكي للكافيتيريا الناحيه التانية، وكمان في منطقه العاب هصورها لكم برضو. بصوا دي كافيتيريا اهي، عشان لما بيبقى معاكي اطفال وكده ممكن تقعدي وتسيبيهم يلعبوا براحتهم لو هم مثلا سنهم فوق ال7 سنين. دي بقى منطقة ألعاب لوحدها. هي سعر التيكت فيها كام؟ 10؟ ماشي. سعر التيكت فيها 10 جنيه طول اليوم، يعني انت ممكن تفضلي طول اليوم ابنك بيلعب فيها وانت قاعدة في الكافيتيريا اللي انا وريتها لكم بره دي ب10 جنيه بس. طول اليوم يقعد فيها ب10 جنيه، على عكس الألعاب التانية كانت كل لعبة ليها سعرها، وطبعا دور ما يتعداش ال5 دقايق. بصوا هي عبارة عن مراجيح وزحاليق كده زي ما انتم شايفين ب10 جنيه بس. يعني الطفل يدخل طول اليوم وانت قاعده في الكافيتيريا بره براحتك، هو يدخل ويطلع عليكي بنفس التيكت. جميله قوي ومناسبه للاطفال والله، الصغيرين كمان بالذات. يمكن الاطفال الكبيره اللي هم عندهم 10 سنين ما بيحبوش الكلام ده قوي، بس الاطفال اللي هي من سن سنه او سنتين لغايه سن 6 سنين بيحبوا الالعاب ديت لانها بتبقى خفيفه غير التانية بتدوخ وبيخافوا منها. اهي يحيى يدخل دلوقتي وهيشبط فيها كلها ويقعد يلعب. انا بعدت عنه شويه عشان اعرف اصور، لان كل لعبه بيجي عندها عايز يلعب ومش عايزني اصور ولا فارق معاه.
بس اهو شايفينها كده. هخرج منها بقى واوريكم الكافيتيريا اللي قدامها، اللي انا بقول لكم لما باجي انا واولادي بيدخلوا يلعبوا هنا، بدفع التيكت ليهم وبعد كده بطلع انا اقعد في الكافيتيريا قدامهم بالظبط. وكمان في امن قاعد على الباب، يعني ما ينفعش يطلع الطفل لوحده او يدخل لوحده، فبتبقى امان شويه زي ما انتم شايفين كده. اهو الامن، والكافيتيريا اهي قدامها على طول يعني. هنا بقى كده يا جماعه دوت ملعب كرة قدم. دوت كده يا جماعه الملعب اول لما دخلنا اهو. احاول اسالكم هو بكام وبيكون بقد ايه وهل بيتأجر ولا لا. وده يا جماعه المدخل بتاع القاعه اهو. هدخل اهو اوريهولكم. دي القاعه اللي هي الاوبن اير التانية عشان تبقى الصوره اوضح. ودي بقى يا جماعه قاعه الافراح اهي. احاول ان انا اقرب لكم منها. قاعه الافراح دي يا جماعه بتبقى اوبن اير. بس هي طبعا مش متوضبه، اتوقع لو في فرح هتبقى متوضبه اكتر من كده. وديت الكوشه هحاول اقرب لكم منها. وادي الترابيزات اهي. وديت الكوشه. بس الحاجات السوداء دي بتشال طبعا لما بيكون في فرح او حاجه زي كده، طبعا يعني بتبقى متوضبه، بس هي دلوقتي بس عشان خاطر الصبح فهم مش موضبينها. هنا بقى يا جماعه ده كده اول حاجه المدخل بتاع قاعه جاردينيا برضو ابن ايه. احاول ان انا ادخل واصورها لكم. يلا بينا. دي الكراسي بتاعتها اهي على اليمين وعلى الشمال. يعني القاعه يا جماعه بتاخد من حوالي 200 شخص لغايه 300 شخص. طول 15 ترابيزه، كل ترابيزه عليها 10 كراسي، والناحيه الثانيه نفس الحكايه. يعني 150 ناحيه العريس و150 اهل العروسه. يعني القاعه كلها بتاخد 300 فرد بالظبط. وديت بقى الكوشه، بس هم هنا مدارينها برده بحته سودا. ودوت الستيج المسرح. هحاول ان انا اقرب لكم عشان نجيب الكوشه. كده بقى احنا هنقرب عشان اجيب لكم شكل الكوشه. بسم الله الرحمن الرحيم. اهي دي الكوشه اهي يا جماعه. بس برضو راعي ان هي مش متوضبه عشان يعني احنا جايين الصبح بدري قوي. اهي كده بقى يا جماعه احنا خرجنا من قاعه جاردينيا وهندخل على قاعه الجوهره. قاعه الجوهره مغلقه وبرده تقريبا بتشيل حوالي من 300 ل 400 نفر. يلا نخش بقى ونتفرج عليها من جوه عامله ازاي. دي بقى يا جماعه قاعه الجوهره، بس هي لسه طبعا ما توضبتش. القاعه كبيره جدا زي ما انتم شايفين اهو. وده مكان الستيج، ودي مكان الكوشه، ودي شاشة العرض الكبيرة. وكمان دي تقريبا بتشيل حوالي 300 فرد زي ما انتم شايفين اهي. قاعة كبيرة قوي اهي زي ما انتم شايفين. تقريبا يا جماعة هي فيها 22 ترابيزة، كل ترابيزة فيها 10 كراسي اهي زي ما انتم شايفينها. كده بقى يا جماعه احنا خلصنا الثلاث قاعات الافراح اللي موجوده هنا. وبعديهم كده في ممر. هو بصي الجزيره اكتريتها خضره وزرع زي ما انتم شايفين وجناين. والاشجار مغطيه الممرات بحيث ان انت وانت ماشيه تبقى الجو حلو ومديكي هوا وطراوه. بعد يا جماعه برضو ملعب اهو. ده ملعب برضو، ده تاني ملعب كده يقابلنا. بعد الثلاث قاعات لقينا الملعب دوت، وتقريبا الملعب ده اكبر من الملعب التاني.
برضو دوت كده جسر لو حد عايز يصور هنا. من اول بقى هنا كده كل الاماكن دي عبارة عن مكان مخصص للفوتو سيشن، الناس اللي هي عايزة تتصور. بيكون الفرد الواحد الدخول ب50 جنيه طالما ان انت هتتصوري بكاميرا موبايل، لكن لو هتتصوري بكاميرا بروفيشنال السعر طبعا بيختلف. كل الجسر دوت كده دوت هنا مخصصينه للفوتو سيشن، الناس اللي هي حابه ان هي تتصور. الفرد يا جماعه ب50 جنيه لو هتدخلي بكاميرا موبايل عاديه، لو بكاميرا بروفيشنال السعر طبعا بيختلف. انا دلوقتي رايحه اهو، حاول ان انا اقرب لكم شويه من المكان عشان تشوفوه اكتر. بصوا بقى يا جماعه، انا دلوقتي سالت على الاسعار. اول حاجه بندفع ليه الكاميرا البروفيشنال بره على البوابه 150 جنيه الفرد. بعد ده رسوم دخول بس من على البابا بره. وبتيجي هنا تصوري الفرد الواحد رسوم الدخول ليه 50 جنيه، لكن لو عريس وعروسه في 2 باكج. اول حاجه لو 3 افراد يعني عريس وعروسه والمصور فقط ب 750 جنيه، لكن لو 5 افراد ب1000 جنيه، وما بيدفعوش بره ساعتها ال 150 جنيه بتاع الدخول الكاميرا بروفيشنال. ده وانا بصور كده شفته فقلت اصوره لكم بالمره. احاول ان انا ازوم يا رب يطلع في الكاميرا. بصي السمك شكله حلو قوي ما شاء الله. وبكده بقى يا جماعه احنا خلصنا الجزيره وخلصنا الفلوج بتاعنا، وكده خارجين من باب الجزيره. يا رب الفلوج يكون عجبكم. ما تنسوش بقى تعملوا لنا اللايك والسبسكرايب وتدعمونا عشان ان شاء الله قناتنا تكبر بيكم. السلام عليكم.